بما إن حضرتك شرفتنا بالزيارة في القناة، يرجى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تابعين في كل مكان. النهاردة بصراحة فرح لكل المغاربة، فرح لكل العرب، فرح لكل المصريين. النهاردة أسبانيا وش السعد على المغاربة، من الأسبان إلى الأسبان، وهقول لكم أسباب الجملة دي في وسط الفيديو إن شاء الله. المهم خلينا نفرح. مليون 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 مبروك للإخوة الأشقاء المغاربة. النهاردة المنتخب المغربي فرح كل العرب، فرح كل أفريقيا، فرح المصريين وفرح كل العالم. المغاربة النهاردة أبطال قاهري الصعاب. منتخب الأسود الأطلسي تأهل عن جدارة واستحقاق بعد معاناة مع المنتخب الأسباني بطل العالم في 2010. قدر يخرج بالمباراة 0-0 ويفوز بضربات الجزاء الترجيحية. النهاردة أصبح مفيش منتخب صغير ومنتخب كبير، الصغير خلاص بقى كبير. شكرا للمغاربة، شكرا للمغاربة. لاعبي منتخب المغرب النهاردة رجالة بمعنى الكلمة، تألقوا وتفوقوا على نفسهم، لعبوا مباراة للتاريخ بعد إقصاء المنتخبات العربية الثلاثة قطر وتونس والسعودية. أصبح المنتخب المغربي هو المنتخب العربي الوحيد اللي بيشرف العرب في مونديال قطر. فرحة ما بعدها فرحة. تأهل منتخب المغرب إلى دور ربع النهائي بكأس العالم 2022 بعد ما حقق فوز عريض وكبير على المنتخب الأسباني بركلات الترجيح 3-0 في إطار منافسات الدور الثمن النهائي لمونديال قطر. وكان الوقت الأصلي المباراة انتهى بالتعادل السلبي. المباراة بصراحة اتألق فيها ياسين بونو حارس مرمى منتخب المغرب بشكل كبير في ركلات الجزاء الترجيحية، وقدر انه يصد 3 ضربات ترجيحية من لاعبي منتخب المغرب. النهاردة فرح لكل العرب، فرح لكل المغاربة، فرح لكل المصريين، فرح لكل الأفريقيا. بالفوز ده بيحقق المنتخب المغربي إنجاز بل إعجاز ليتقابل مع الفائز من مباراة البرتغال وسويسرا، واللي بتجرى الآن في نفس توقيت النشر. هيلتقي الفائز من مباراة البرتغال وسويسرا في تمام الساعة 5 من مساء يوم السبت المقبل على ملعب التمامة. التأهل حقق عدد من الأرقام القياسية بسبب فوز المغرب. أصبح منتخب المغرب هو أول فريق عربي يصل لربع نهائي كأس العالم. المغرب هو رابع منتخب أفريقي يصل لربع نهائي كأس العالم بعد الكاميرون سنة 1990 والسنغال 2002 وغانا 2010. المدرب منتخب المغرب وليد الركراكي هو أول مدرب عربي وأفريقي يقود فريقه لربع نهائي كأس العالم. منتخب المغرب النهاردة أصبح أول فريق أفريقي يحقق الفوز بركلات الترجيح في تاريخ كأس العالم. كمان أصبح منتخب أسبانيا هو أول فريق في تاريخ كأس العالم بيخسر في ركلات الترجيح 4 مرات. المنتخب الأسباني هو تاني منتخب بيخسر في ركلات الترجيح دون تسجيل أي ركلة بعد أوكرانيا في 2006. وأصبح ياسين بونو حارس مرمى منتخب المغرب أول حارس مرمى أفريقي يتصدى لركلتي ترجيح أو ل3 ضربات ترجيح في مباراة واحدة بتاريخ كأس العالم. والأول مرة يتجنب منتخب المغرب الخسارة ل5 مباريات متتالية في كأس العالم. وأنا قلت لكم في الأول الأسبان وش السعد على المغاربة. البداية كانت في مباراة أسبانيا في نسخة 2018، وحقق منتخب المغرب الفوز في ركلات الترجيح لأول مرة في تاريخ جميع البطولات بعد الخسارة في كأس الأمم الأفريقية في نسختي 1988 و2019. نيجي لوش السعد بصراحة، واللي هو صاحب الإنجاز الغير مسبوق. بونو حارس مرمى منتخب المغرب اللي تم اختياره رجل مباراة أسبانيا والمغرب. كتب ياسين بونو اسمه بحروف من ذهب في تاريخ الكرة المغربية والعربية. بيعمل قائد المغرب بيصل للمغرب إلى ربع نهائي كأس العالم، وده إنجاز غير مسبوق. بيتصدى ل3 ركلات ترجيح أمام أسبانيا ليقود الأسود الأطلسي إلى ربع النهائي ضد حامل لقب كأس العالم 2010. وحصل بونو على جائزة رجل مباراة المغرب وأسبانيا
في الثمن النهائي بعد تألقه خلال المباراة في ضربات الجزاء. اختار بونو تمثيل منتخب المغرب رغم ولادته في مدينة مونتريال الكندية. عاد بونو إلى المغرب في عمر صغير وكان قادر على تمثيل كندا دوليا، ولكنه اختار أسود الأطلسي منتخب المغرب. وكل الشكر والدعم لياسين بونو، وربنا يوفقه في المباريات اللي جايه سواء حارس مرمى لمنتخب المغرب او الفريق الاوروبي اللي بيلعب فيه. قدم ياسين بونو امام اسبانيا النهارده، لعب 120 دقيقه، تمريرات 15 من 35 بنسبه 43%، تمريرات طوليه 8 من 28 بنسبه 29%، تصدى بقبضه يده الى ضربتي جزاء، صعد بهم بمنتخب المغرب إلى الدور ثمن النهائي. بعد تألق المغرب أمام أسبانيا، عمر ربيع ياسين بيوجه رسالة لياسين بونو من ياسين لياسين. أشاد الإعلامي عمر ربيع ياسين بالحارس المغربي المتألق ياسين بونو بعدما قدم مستوى رائع خلال مواجهات أسبانيا، وأنقذ المنتخب المغربي ببراعة لركلات الترجيح ليقود منتخب بلاده للتأهل للدور ربع النهائي في كأس العالم للمرة الأولى في التاريخ. ونشر عمر ربيع ياسين صورة للحارس ياسين بونو عبر حسابه على فيسبوك، وعلق قائلا: تسلم ايدك. النائب محمد أبو العنين بيبعث ببرقية تهنئة لمنتخب المغرب بمناسبة الصعود للدور ربع النهائي على حساب أسبانيا. هنأ النائب محمد أبو العنين وكيل مجلس النواب المنتخب المغربي والشعب المغربي الشقيق بالإنجاز التاريخي بالفوز على أسبانيا والتأهل لربع نهائي كأس العالم قطر 22. ووصف محمد أبو العنين الفوز بأنه إنجاز تاريخي لأسود الأطلسي. وتابع أبو العنين عبر صفحته الرسمية وقال: ألف مبروك للشعب المغربي والعربي ولرجال منتخب المغرب الفوز التاريخي على أسبانيا، أداء وروح عالية وانتصار مستحق، أسعدتوا كل العرب ونفخر بكم. أسود الأطلسي استطاعوا كتابة تاريخ جديد للعرب في المونديال كأول منتخب عربي يصعد للدور ربع النهائي بكأس العالم. كل التحية لأبطال المغرب، شرفتوا العرب. نجم منتخب المغرب وليد شديرة بيقول: أشعر أني أحلق في السماء وشكرا بونو. هنأ وليد شديرة من مهاجم منتخب المغرب جهود زميله ياسين بونو حارس مرمى الفريق بعد الفوز على أسبانيا. وقال شديرة عقب المباراة: أنا سعيد جدا بهذا الإنجاز التاريخي وأشعر أني أحلق في السماء من الفرحة. وقال كمان: شكرا لكل هذه الجماهير الكبيرة، إنها رائعة وكانت الدعم الكبير لنا. شكرا أيضا لكل اللاعبين والحارس ياسين بونو، هذا شيء رائع، عقدنا النية وربحنا أسبانيا. وقال كمان: الوصول لهذا الدور كان حلم كبير جدا ونريد أن نواصل المشوار في البطولة. نرجع بقى لأخبارنا الرياضية المحلية. بالتخصص الحنفي بيدير مباراة الأهلي والمحلة، والغندور بيدير مباراة الزمالك وطلائع الجيش. وحسب بيان لجنة المسابقات بالاتحاد المصري لكرة القدم إن مباراة الأهلي وغزل المحلة اللي هتقام بكرة إن شاء الله في الساعة 5 بعد العصر، إن اتسند ليها طاقم حكام مقاول من محمد الحنفي حكم ساحة، وبيساعدوا كل من سامي هلهل وأحمد رشدي، بينما سيكون هشام الغلال حكم رابع، ومحمود بسيوني وخالد حسين حكم فار. لو تفتكروا من السنة اللي فاتت محمد الحنفي كان أدار مباراة غزل المحلة والأهلي في استاد غزل المحلة، وانتهت بفوز النادي الأهلي بنتيجة 3-2. أما مباراة الزمالك وطلائع الجيش فيديرها عند 7 مساء الحكم أحمد الغندور، وبيساعدوا كل من أسامة السيد وهشام طلب ومحمد العتباني حكم رابع، وطارق مجدي وهاني العراقي حكما للفار. وشكرا وإلى اللقاء في فيديوهات أخرى قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.